10 years ago. Ça y est, it's over. الزبي نحبش انا نبدا نمني في روحي. نعرفش historique bro. خلينا نسمع الكاز وكان تطلع من هيك برجوليه باش نولي ريحتي كان على ال Empire ظهر لي. وش حكيتو سيزار شو هذا عمل مع كاميرا فاست ال clash وواحد production ولا شنية؟ Directed by زاريل. اضرب يا زاريل. ما عادش باش ناخو بالخاطر حتى كبو المخذب بخاطري. انا مانيش فاهم بيه على فكره. ما عادش باش ناخو بالخاطر حتى كبو المخذب بخاطري. تخمامي الزايد زايد مكتفي تخمام كناتري. اعطيني juste نعيش نسرفايفي وتعيش الماضي. صغري ذقت العد مصروف الصبينات والمادري. وانا ملول مانيش محروم ومروم. مخي يخدم كيما قلبي انا في عز النوم. عشت شبعان مانيش محتاج لا ممحون. موجود خيتي حاضر من اللول وملحوم. اللي نقيسو نشريه يدي على الفلوس مسيبه. تخمامي نهار وليل برجولية بيناتنا موهر برشا في الدبش هو. تبقى تصوير مهيبه. ما نعرفش اصلي منين تلمو العيله كنت امي اخواتي وكعبتي. شنو هو؟ يدي على الفلوس مسيبه. تخمامي نهار وليل باش تبقى تصوير مهيبه. ما نعرفش اصلي منين تلمو العيله كنت امي اخواتي وكعبتين. ورا فيها الحلمه هيكا هيكا هيكا. كنا five وانا مايكل. حجمتي ما نبدلش راسي المد وكان الهيكل. حديث ما نطولش الحرب. سيبي عائلته شو عملوا له؟ نتسائل انا. تو امينيم امه خرت له في كيف تكونسومي في ال drogue نكت له شق وكل مره واحد جاي مكربصهولها عاش في ال trailer park ترمتو تعرش. شو عملوا له بالضبط؟ حكايه عمه توم غاديك بدي نعرف ابو زين. ذكرها ابو زين. عرفت ابو زين ظهر لي الناس الكل عرفوا ابو زين على عموماته. شنية ورث الزبي تنيه وش عملوا له؟ عيلة منيكة كان امه واخته جوهم به خرالي في وذني. مش جوي برجولية، مش جوي، مش جوي. يجيب لك كازو عنده fandom كبيرة، عنده fandom كبيرة، عنده fan base اكثريتها بنات. انا اللي حذا bro هكا j'écoute le rap tunisien. انا نسمع كازو كامارا باردة واني مسيطر متربي ما نقدرش وما كرهتش راني fighter. اما كرهت راني طافي كان بالبزن تو فترة وفي برشا وصلوا غادي. انا مانيش فيهم نشوف نجري في الراحة بالفترة في وجري مش خاطر معروف. انا بالرسمي قلبي صافي نسينوني معروف. ونعيش في الحي ونعيش بعيد ونحب نكمبي خير ما نسهل. فوجي بيه في ضاري عيب حديث يوزني كل ما تسهر. حبل حمام قبل الذيب ريت صعيب ومشيت الاسهل. تو يهمني نكون مرتاح اكثر ما يهمني نكون العشر. ومازلت نحس انسان ما نوليش روبو. تعرف لو كرزني شنو؟ كرزني الكلمتين الزايدين اللي بلصهم باش تلقى السرموم من بعد عامل سهرية قاعدين بنات 17 18 سنة فما فوق، هو ساكت هم يقولوا في الكلمة وبعد تعرض زبي فيديو في التيك توك وشوف الشباب وين وصل وين تناك ونقعد نيك في روحي بالكف. معناها كي تجي تخمم تي نحينا السرموم من زوز كلمات علاش كي ولا قولهم. كملتوا الكلام حاب نتعلم كومبو نتيح كل ما نقدم ونلقاهم قربو. توا الراس في السما وباش نعمل اللي قلته وانا بقلبي مش طردوهم الدار كي كانوا صغار وقت بوه توفى من الطحانه بالقماره بصحابي مش بالطحانه اللي في جيبي مش بالتحايل ونجح. مش يحكي عليكم راهو الاولاد، يحكي على الطحانه عائلته المنيكين حاشا اللي ما يستاهل. مش بالصحارى نبيت على اللقمه متحير توا نفيق شي في حاله. انا مخلي الكل على ربي واللي عليا امي فرحانه. وانا باش نعمل اللازم هذا اش لازم نغزر لبعيد ونهز التصويره. وانا الراب في مهازل لا مش لازم نعيش معاهم نفس التصويره. وانا باش نعمل اللازم هذا اش لازم. نرجع تاني جاستن بيبر vibes. نغزر لبعيد ونهز التصويره. وانا الراب في مهازل لا مش لازم نعيش معاهم نفس التصويره. أذواق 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 أذواق. الزيبي directed by خبيب جبيب لزاريل A&R music manager أسامة مزليني. ليه الولاد باش نمشي نلموع قبيله highlight نلقاه مقاد بيه باش نشوف ثنية انا الزبي باش نشوف موضوع الزبي باش نعمل الصرمم. زاريل ومزليني الولاد. Best part كي الغنية وفات. He's too soft. نحب bro. تعرف شو نحب نسمع انا؟ اذواق هي. اذواق هي.